مساء الخير. مساء الخير. طيب بصوا كده عشان نبقى نتكلم يعني نتكلم كده بصراحة. انا هتكلم بصراحة. انا النهاردة هتكلم بصراحة ومفيش اي دعم باي شكل ممكن. مفيش مش هدعم اي حد ومش هدعم اي حاجة ومش هقول اي كلمة كويسة عن اي حد في منظومة الاهلي من اي لاعب جوه الفرقة لكل الادارة اللي موجودة. تمام؟ ده مبدئيا انا هتكلم بصراحه بكلام من غير اي دعم خالص. وعايز تشتم، عايز تعمل اللي انت عايزه اعمل، لكن انا مش هدعم اي حد. انا مش عايز تشتم براحتك اشتم، احنا في رمضان عامه وانت اللي هتتحاسب، وحتى لو في الايام العاديه انت اللي هتتحاسب مش انا. فانا هتكلم بصراحه انا كاهلاوي، لان انا خلاص كده انا فاض بيا خلاص كده. طيب هنتكلم بصراحة. طيب فكك من التشكيل اللي انت شايفه قدامك ده، فكك من اي حاجة. طلع لي اي لاعب من اللي انت شايفه ده بيلعب كورة. اي لاعب من اللي قدامك ده لما بينزل بتقول اوف ايه ده كورته جامدة جدا. طلع اي لاعب من اللي انت شايفه ده. امام عاشور، وبسبب الاهمال عملت فيه ايه انت بقى؟ امام عاشور خرجته بره تركيزه اللي هو كان بادئ بيه الموسم، كان بادئ بيه يعني بعد ما عودته من افريقيا. وبالتالي اما دخلت الولا في عقود وزفت وخرا. ليه؟ لان انت مش حاسم. ليه؟ لان انت مش بتنجز. ليه؟ لان انت سبته يوصل لمرحله انه يقول اشمعنى. فايه النتيجه اللي انت شايفه؟ من الاخر امام عاشور خرج عن تركيزه ورجع طبعا مش زي ما توقف خالص. بالرمضان كان بادئ معاك زي الفل. ايه اللي حصل بالرمضان؟ يعني اول بص بقى الناس بتقعد تتكلم وتقول لك ايه، ده خلي بالك ده بالرمضان حالته النفسيه والغربه. طب ما هو اول ما جه الاهلي اهو، اول ما جه الاهلي اهو اتمرن معاك وطلع على امريكا ولعب وكان زي الفل، واول الموسم كان زي الفل. الغربه جات له دلوقتي. طيب محمد الشناوي قلنا مليون مره ما يوقفش، بيوقف ليه؟ عشان انا صاحب النادي وكلمتي فوق اي حد جوه النادي. انا مش انا رفضت عروض جامده من السعوديه بارقام كبيره، حقي بقى خلاص بقى اقف براحتي بقى. ولغايه النهارده في ناس في التعليقات بتقول لك الشناوي رقم واحد. اشرب احسن. ما هو اللي بيقول لك الشناوي رقم واحد ده واحد من الاثنين، يا حد بيشجع اي نادي غير الاهلي فهو عايز يفضل الشناوي واقف عشان انت تفضل في اللي انت فيه ده، يا اما النوع التاني من الناس اللي هو بيحب الشناوي والشناوي عنده اهم من النادي الاهلي. في الحالتين الاتنين رايهم مش مهم بالنسبه لي، لان انت في الحالتين عايز تاذي الاهلي عندك في الحالتين مش رقم واحد في اختياراتك من اللي انت بتقولها دي. فبالتالي بالنسبه لي الاتنين مالهمش لازمه، الرايين مالهمش لازمه. تمام؟ نيجي تاني محمد هاني. ناس طبعا هتيجي تتكلم على مستواه. الراجل مستواه كان زي الفل اول الموسم وكان بدأ يشتغل كويس. ايه اللي حصل؟ ما بيتبدلش، بيلعب كل الماتشات. هتقدر تلومه؟ الراجل الولا اكل والاكله دي ولا فتح، ومحمد هاني فتح برجل في الارض في الجون. دي 10 اول ماتش. طيب هل ده معناه ايه؟ اجهاد. الراجل مجهد مش قادر يجري، تعبان طول الماتش اتفرج عليه مش قادر يجري، تعبان. مروان عطيه خلاص تعبان مش قادر يغطي، خلاص تعب مش قادر، تعب وانت مدرب لا تفقه شيء في كرة القدم. فبالتالي انت مش قادر تطلعه عشان انت عارف ان انت مش هتعرف تجهز بديل، وانت مش من نوع الناس اللي هو يقدر يطلع بدلة، ومش من نوع الناس اللي بيطور لعيبه. واداره الاهلي اللي تشيل هي اللي تحاسب. الكابتن محمود الخطيب هو اللي يحاسب على كل ده. حاسب يا كابتن، حاسب بقى على كل ده كابتن، حاسب. لن اتحدث عن اي احد في الاداره الا كابتن محمود الخطيب. واي واحد يطلع يدافع ويقول لك النهارده مثلا كابتن ابو المعاطي زكي طالع يتكلم بيقول لك ايه؟ بيقول لك كابتن محمود الخطيب كان غاضب بشده على الموضوع بتاع ريفيرو، وقال لهم طلبهم ان هم يتكلموا مع مكتب محاماه كبير جدا عالمي علشان يراجعوا عقود كل المحترفين، بالاضافه للي ماسك المكتب القانوني في النادي. طب ما هو اللي ماسك مستشار القانوني في النادي هو اللي موديك في داهيه اهو. عايزه برضه يراجع مع المكتب الاجنبي، يراجع ليه؟ وانت ما تحضرش الحاجات دي ليه يا كابتن خطيب؟ والله الراجل ادى كويس ومش باين. يعني هل الراجل ادى كويس وكده اقول لك قعده؟ لا، هو الراجل مش مادي كويس خالص. لو هو مادي كويس العقود دي ليه منظرها كده؟ ليه كل عقود ليه اي عقد في الاهلي فيه ثغرات؟ ليه؟
يبقى المستشار القانوني او المسؤول عن العقود والكلام ده كله هو حد غير مؤهل ان هو يصيغ العقود. ما عادي هو ممكن يكون كمستشار قانوني في الجنايات مثلا، في الجنح، في مش عارف ايه، هو جامد جدا، بس هو مش احسن حاجه في العقود. فهي مش معنى ان هو مستشار قانوني قوي جدا الدكتور مش عارف ايه تقريبا، مش فاكر اسمه ايه، تمسكه عقود، ما هي مش بتاعته، هو مش احسن حاجه، مش تخصصه. اداره التعاقدات اسامه هلال، مين اسامه هلال ده؟ هتقول لي يعني هو كان مين امير توفيق ده؟ هقول لك ما اعرفش برضه، هقول لك ما اعرفش، ودي مش مشكلتي، مش مشكلتي. جيب لي حد يكون بيعرف يشتغل، دي شغلانته، دي شغلانته. زي ما الدوري السعودي جايب مديرين متعاقدات كده، دي شغلانتهم، جيب لي حد دي شغلانته انه يكون مدير للتعاقدات. جيب لي تيم كشافه يعرف يجيب لعيبه، مش اي اسماء هي جيبها وخلاص. طالما انت معكش فلوس تصرف. زمان هي اقول لك انا حاجه، سياسه الاهلي دي على فكره مش جديده، هي طول عمرها كده، اللعيب الجامد ياخدوه، بس ده كان زمان، ده كان زمان ايام ما انت ما كانش عندك غير انت بس، انت والزمالك، انت اللي كان اسمك اعلى واقوى وارسخ، والقلب عندك اعلى، والجماهير احسن، وكله كان الكلام ده كله كان بيحضر، والقصص دي كلها، والجماهير كان كلمتهم مسموعه، والكلام الحلو ده كله، فبالتالي كان دايما الصخب الجماهيري اعلى عند الاهلي، فكان دايما اللاعب يختار الاهلي عن الزمالك، ده غير ان الزمالك كان في مشاكل كتير بقى، فالبيئه المستقره افضل واحسن وبطولات مش عارف ايه كان الاهلي. دلوقتي لا، بقى في احتراف الدوري السعودي، وبقى في بيراميدز، بقى في بيراميدز بينافسك على الصفقات وياخدها، بقى في الزمالك اللي عادي ممكن تلاقي لعيب راح له لو كان مفتوح، على فكره في الزمالك كان ممكن ياخد لعيبه كتير جدا. هتقول لي مين؟ اقول لك قفشه، اقول لك عبد القادر، عادي يعني، ما كانش باع ناصر منسي، ناصر ماهر، ما كانش باع دونجا لو هو ما كانش في الازمه الماليه اللي هو فيها دي، كان قاعد طارق حامد وكان قاعد ساسي بس هي مشاكل الزمالك اللي هي دخلت فيها بسبب الادارات بتاعتها هي اللي عملت فيها كده، فما تفتكرش نفسك فلتة يعني. طب هل الاداره لما شافت ان ده بيحصل غيرت بقى من سياستها؟ يعني عملت بقى تيم كشافه اقوى والكلام ده كله؟ ما حصلش، ما حصلش. هي عايزه تعتمد زي ما هي على اسم الاهلي فقط، اسم الاهلي هو اللي يجيب الصفقه، ما بقاش ياكل الكلام ده، ما عادش ينفع. لا انت هتقدم اقوى عرض مالي، ولا انت عندك المغريات اللي مش موجوده عند غيرك، لا عادي بيراميدز بياخد بطولات عادي، ولا انت عندك الظهير الجماهيري اللي هو يقول لك ايه، اللي هو انا لوحدي اللي عندي ظهير جماهيري. لا، ما انت عندك الزمالك عنده ظهير جماهيري ومدعوم من الدوله اكتر منك، فايه اللي بيحصل؟ عادي يعني، هفك القيد واجيب اي لاعب انا عايزه، مفيش مشكله يعني. ده الفرق بينك ده الفرق بين دماغك وبين دماغ المنافسين، وبالاخص بيراميدز بقى عنده بيستغل بقى مخه والتقنيات اللي موجوده بالاضافه للفلوس اللي معاه، عكسك انت خالص. انت انا باسمي هعرض اقل راتب، اقل باسمي، مرتبات اللي غيرك اعلى باسمي، واروح اجيب اي لاعب وخلاص، وما طلعش وما اكتشفش مواهب، ما اعملش اي حاجه. فالنتيجه اللي انت شايفه ده كلام بقى على تجديد لطاهر وعدم وانك تمسك في الشناوي انه يقعد، وتجيب لعيبه ما انتش عارف مين دول، حتى اللعيبه اللي انت جايبها بتلعب كوره تيجي عندك تنسى الكوره. على فكره بن شرقي ده كان كويس جدا في الريان القطري قبل ما يجي، كان كويس جدا كمان، كان جايب مش عارف 17 جون ولا قد ايه في نص موسم بقى حاجه كده، جه عندك نسى الكوره. نفس الكلام ينطبق على امام عاشور، كان زي الفل لغايه اللي حصل زي ما انت شفت. هتقول لي يعني الافضل ما مشوش؟ لا، الافضل انك ما كنتش توصله الحاله دي من الاول، عارفها الحاله دي من الاول ما كانش المفروض يوصل لها. طب ايه سبب الحاله دي؟ عقد زيزو، عقد تريزيجيه، وهو احسن منهم هما الاثنين. هتقول لي ما بص الناس بتتكلم ومش فاكر مين طلع على التلفزيون، والمشكله بقى ان في يوتيوبريه يطلع يقول لك ايه، بص اهو واحد من جوه المطبخ، من جوه الاهلي بيقول اهو مستحيل تلاقي حد، اللي هو كان مين، يحيى تقريبا، اسمه يحيى ولا مش فاكر اسمه ايه، اللي هو مدير اللي هو وكيل اللاعبين ده، اللي هو طلع اتكلم وقال لك 100 مليون ايه، مفيش حاجه اسمها كده، الاهلي ايه اللي يدي الرقم ده. قفشه طلع قال لك ايه بقى،
قال لك فيش الكلام ده. قال لك اسالوا زيزو زعلان ولا لا، اسالوه زعلان من عقد زيزو ولا لا. على امام عاشور اسالوه هو زعلان من عقد زيزو ولا لا. الناس طلعت على قفشه ما نزلتش. ازاي ومش ازاي، فكك بقى ميديا الزمالك ومش ميديا الزمالك. الراجل طلع قال اللي الناس ما كانتش عايزه تسمعه بس هم عارفينه. فاللي بيطلع يطبطب على الجرح ويقول لك ان ده كلام كذب، انت كنت بتشتري، مع انك جواك عارف ان هو اللي بيتقال الحق، اللي الناس بتحط عليه ده اللي بيقول الحق، بس انت من جواك عشان انت مش كويس شيء بتفتري بقى على لاعب زي قفشه، رغم ان قفشه ده استحمل كتير في الاهلي، وكل واحد يجي يقعده لغايه. وكل بص هقول لك حاجه، قفشه كل ما يطلع يلعب كويس يجي عندك ما يعملش حاجه. ما سالتش نفسك ليه؟ هتقول لي كل لاعب بنجيبوه مش لا انت ما بتجيبش اللعيبه الكويسه، لا انت بتجيب اللعيبه اللي منظومتها اعلى، المنظومه بتاعتها احلى. وبسمع كلام يقول لك الاهلاوي يقول لك ايه، احنا عمرنا ما كان عندنا الكره اللي هي المهاريه. مين قال لك ان عمرنا ما كان عندنا الكره المهاريه وان احنا عندنا الباصات بس ومنظومه؟ مين قال لك الكلام ده؟ مين قال لك الكلام ده؟ امال ابو تريكه ده ايه؟ سيبك من ابو بركات ده ايه؟ انتوا بتقولوا ايه؟ مين قال لك ان عمرنا ما كان عندنا الكوره المهاريه وان اللعيبه ما كانش عندنا اللعيبه اللي عندها كوره مهاريه وبتلعب وبتاع؟ مين قال لك الكلام ده؟ انا بجايب لك اقرب اتنين اهو، بركات وابو تريكه. سيبك يا عم من ابو تريكه، اتفرج على بركات، جيب اي لقطه لبركات، جيب اي واحد على واحد لبركات، اتفرج على بركات في اي حاجه. يا اللي ما عندناش كوره مهاريه احنا. مع العلم بقى ان كام لاعب كانوا تحت موسيماني بارزين جدا وبيلعبوا كوره حلوه جدا، بس احنا خدنا على كلام كيروش بس لما قال ان قفشه ومحمد شريف دول ما ينفعوش لعيبه، ما ينفعش تلعب على مستوى المنتخبات، ولا ما ينفعش، مش لعيبه كوره اصلا ولسه بعلمهم ومش عارف ايه. طب ما هم كانوا شغالين مع موسيماني وكانوا بيشوطوا من بعيد وكانوا بيجيبوا اجوان وكانوا بيعملوا وكانوا بيسووا اشمعنى بقى؟ اشمعنى انت مدرب ملط قول انا مدرب ملط، انا ما اعرفش اطور اللعيبه قول انا ما اعرفش اطور اللعيبه، انا ما اعرفش اطلع منهم حاجه جديده واعلمهم واسوي واعمل، انا ما بعرفش. عارف ابسط مثال على ده معتمد جمال في الزمالك، لعيب زي ايشو ده كان كله بيشتم فيه وفيهم ده مهاجم، ده مش عارف بقى بيلعبوا باك شمال. اتفرج عليه بقى عامل ازاي، ومش فاكر مين تاني اكتشفه في الباك اليمين. هتقعد تقول لي بقى ده انت كده بتشجع الزمالك؟ قول اللي انت عايزه، قول اللي انت عايزه، اهلاوي وهفضل اهلاوي لاخر يوم في عمري. قول اللي انت عايزه، اللي نفسك فيه قوله، اضحك على نفسك كمان وكمان. ارجع للفيديو بتاع السوبر الافريقي اللي كان ضد الزمالك وقلت لك انت داخل في نفق منيل ب60 نيله، ذنب علي معلول وذنب مصطفى شوبير، وهو بيطلع هو كان بتكمل. الاداره، بص اداره الاهلي ماشيه بالمبدا ده، ما اعرفش اسلك مع لاعب واجدد له واعمل له اللي انا عايزه، هو يسمع كلامي باللي انا عايزه، البسه في الجمهور. مين؟ امام عاشور واسامه ابو علي وعد بقى كتير بقى، ده اللي انا فاكره دلوقتي. ومروان عطيه جاي في السكه واسمع كلامي. اقعد جيبها بقى كده. ما اعرفش اجدد له باللي انا عايزه بالرقم اللي انا عايزه واحافظ على التشكيل زي ما انا عايزه، اسلمه للجمهور. بتاع ده مين تاني؟ احمد عبد القادر. اقعد بقى. الراجل اتظلم من كولر لما كولر مشي، مش فاكر مين كان كتب له تعليق، قام شاتم اما كولر، اما احمد عبد القادر اتريق، قال حاجه بسيطه بقى، حاجه كلام فاضي يعني. الدنيا قامت وما عادتش. قال لك اداره الاهلي غضبانه جدا ومش عارف ايه، وان كولر ده مش عارف ايه. كولر ايه؟ كولر اللي اشتغل عندك سنه واحده وبعد كده بقى بيشتغل بمزاجه بقى، وقال لك انا عايز كذا كذا كذا، والناس تقول لك ده كولر مشي بسبب ان هو كان طالب لعيبه معينه وانت ما عرفتش تجيبها له، ما عرفتش. ده اول ما طلب موديست جابوه. ليه بقى طلب موديست جابوه؟ عشان هو كان طالب مهاجم تاني، انت ما عرفتش تدفع فلوس وتجيبه، فايه اللي حصل؟ مع السلامه، رحت جبت موديست. بص هقول لك حاجه، كل اللي انت شايفه ده مسؤول عنه كابتن محمود الخطيب. ما تهاجمش حد تاني، ما تتكلمش على حد تاني، ما تلقحش كلام على حد تاني.
اللي مشى كابتن سيد عبد الحفيظ وخلخل الفرقه ودمرها من الاول كابتن محمود الخطيب. اللي مشى علي معلول كابتن محمود الخطيب. اللي مشى عمرو السوليه كابتن محمود الخطيب. السبب ان الشناوي بيلعب ومصطفى شوبير ما بيلعبش كابتن محمود الخطيب. السبب ان محمد هاني لغايه النهارده ملوش بديل فعلي ومحدش عارف يكتشف لعيب مكانه كابتن محمود الخطيب. هتقول لي الفرق الحرب العالميه الثانيه بقى سببها كابتن محمود الخطيب، قول اللي انت عايزه واتريق براحتك. اللي ما جددش لاسامه ابو علي كابتن محمود الخطيب. اللي جاب ريبيرو كابتن محمود الخطيب. اللي ما كملش بعماد النحاس ومحمد شوقي. عماد النحاس ومحمد، سيبك عماد النحاس مدرب ما بيعرفش يدرب اصلا، تعبان جدا. محمد شوقي هو الداهيه، هو اللي ماسك زد دلوقتي. مين اللي مشاهم قبل كاس العالم للانديه؟ كابتن محمود الخطيب. اللي جاب ريبيرو كابتن محمود الخطيب. اللي مشى ريبيرو كابتن محمود الخطيب. اللي جاب اللي عين مكانه عماد النحاس ومشاه تاني كابتن محمود الخطيب. اللي جاب يستروب كابتن محمود الخطيب. كل حاجه كابتن محمود الخطيب. اي مصيبه في الاهلي من ساعه ما مشينا سيد عبد الحفيظ لغايه النهارده سببها كابتن محمود الخطيب. هتقعد تقول لي بص الانشاءات كل ده مش فارق معايا، كل ده مش فارق معايا. الاهلي كان طب القاره وبطل القاره من غير استاد ومن غير فروع ومن غير القصه دي كلها. فكك بقى، فكك، ما هو كل الكلام ده مش هياكل معايا، كل الكلام ده مش هياكل معايا. انا اللي مسؤول عنه فرقه الكوره. محمد هاني 30 سنه، ياسر ابراهيم حاجه و30 سنه، الشناوي 38 سنه، اسمه ايه ده، بن شرقي معدي ال 30. شيل طاهر وحط تريزيجيه لان تريزيجيه الاساسي 31. مش فاكر اسمه ايه، زيزو 30. ادي اللعيبه اللي عندك، ادي اللعيبه اللي عندك. بالرمضان 26 ولا 27 سنه، امام عاشور 28 سنه، طاهر 26 ولا 27 سنه، مروان عطيه بتاع 27 28 سنه، بالعمري بتاع 27 ولا 28 سنه. كلهم كبار. كل فرقتها الكبيره ما عندهاش ولا شاب، ما عندهاش ولا لعيب واعد، ما عندهاش اي لعيب كويس، ما عندهاش اي لعيب بوتنشنال، ما عندهاش اي لعيب يقعد دكه فلما يبقى اقوى يبقى احسن قدام. مشيت محمد عبد الله، مشيت حمزه عبد الكريم، مشيت بلال عطيه، مشيت كباكا بيقول لك دلوقتي جاي له عقد احتراف من رايو فاليكانو، وبيقول لمحمد شوقي انا مش عايز ارجع الاهلي، انا عايز بتاع ده الاهلي وافق لي ان انا اروح احترف. انت ما بقتش جاذب لاي حاجه، انت ما بقتش حاجه. انت تخيل رايو فاليكانو اللي بيلعب في الدوري الاسباني ده بقى دلوقتي بقى اسمه اعلى منك عند اللاعب، اسمه بيرن عند اللاعب عشان شايف ان النادي الاسباني هيبقى خطوه انه يعلى، مش ان الاهلي خطوه انه يعلى. لا، الاهلي ما عادش خطوه انه يعلى، الاهلي بقى عنده خطوه انه ينزل. ده اللي انت يا كابتن محمود الخطيب وصلت فيه فرقه الكوره في النادي الاهلي. بص انا بتكلم بكل احترام وبكل ادب وكلمه كابتن وكلمه الخطيب ما بتتقالش غير قبلها كابتن. ليه؟ لانه زي جدي، راجل كبير تقريبا عنده 70 سنه، ربنا يديله يعني ربنا يديله الصحه والعافيه وطولة العمر. راجل قيمه وقامه واسطوره في الكوره، في الكوره مش في الاداره، مش في الاداره. ده اللي بيحصل دلوقتي عندك. وهتقول لي طب ما احنا عملنا وعملنا، ما انت ما عملتش اي حاجه في الكوره. فرقه الكوره بتاعتك كل ما عملت فرقه محترمه جامده تنافس على البطولات والالقاب، انت كل اللي انت عملته فيها انك فككتها وبعتها لبتاع الروبابيكيا. مش دمرت الفرقه، دمرتها. كل اللعيبه اللي كانت روحها وحياتها في الاهلي انت مشيتها. كل اللعيبه اللي كان عندها استعداد تجدد وببلاش انت مشيتها. واشتريت اللعيبه اللي هي يعني الاهلي ده بالنسبه لها سبوبه وشهره زياده وبس. ده اللي انت عملته. واما اجيب جون اعمل كده واعمل كده واعمل كده. لكن انت جواك كلاعب كوره عارف ان انت الاهلي ده بالنسبه لك سلمه اعلى في خطوه في حياتك وبس كده. لكن خوف على الاهلي بقى وحب في الاهلي والكلام ده كله ما عادش بيحصل. وكل اللعيبه اللي بتمشي من عندك ده بتثبت كده ان هم شايفين انه ان الاهلي اصبح نادي ادارته لا تقدر اللاعب. واصبح نادي لو انا جبت مدرب من كتر ما انا بغير مدرب كاني بغير الجاكيت بتاعي كده، ان انا كل ما اجيب المدرب ده مش هيعجبه لعبي او مش هيعجبه اسلوبي هيرميني.
يبقى انا بالنسبه لي بقى كده كده النادي مش شاريني والاداره مش شارياني، يبقى انا كمان ما اشتريش حد. هل تقدر تلومهم؟ لا، ما تقدرش تلوم، ما تقدرش تلوم، ما تقدرش تلوم حد، ما تقدرش تلوم اي حد في اي حته، ما تقدرش تلوم اي لاعب، ما تقدرش تلوم الجهاز الفني، ما تقدرش تلوم اي حد في الاداره، لان الراس الكبيره اللي هو كابتن محمود الخطيب هو كل اللي في دماغه ان انا اللي عايزه يتعمل، واللي انا اللي اقوله اللي يحصل، ومحدش يعدل على اللي انا بقوله خالص. هتقول لي وانت قاعد معاهم؟ اقول لك ده اللي انا شايفه، ده اللي انا بالنسبه لي بيحصل. لو عند الاداره اخر حاجه كابتن دوله كان بيتكلم عليها اللي هو اليوتيوبر، كان بيتكلم على فكره ان النهارده كانوا بيتكلموا على اسمه ايه، من كام يوم كان بيتكلم على المشكله بتاعه الجيش الملكي، وان هم جم عندك هنا عملوا مشاكل برضو. فكان انت المفروض تعمل ايه؟ تقدم شكوى زي ما هم قدموا شكوى. هم مشوا قانوني صح، انت ما مشيتش قانوني صح. ايه اللي حصل؟ هم اللي شكوتهم اتشافت، وغالبا انت هتاخد ايقاف ماتشين للجماهير مع ايقاف التنفيذ. منع الجماهير ماتشين مع ايقاف التنفيذ زي ما حصل لهم في الاول. دي عشان هم يبقى انت ما عندكش تيم قانوني كويس. مين اللي جابه؟ كابتن محمود الخطيب. الصفقات اللي بقى بتجيلك المضروبه دي مين بيجيبها؟ اسامه هلال. مين اللي جاب اسامه هلال؟ كابتن محمود الخطيب. لدرجه ان في ناس في الاداره بتقول لك احنا ما نعرفش مين اسامه هلال ده اصلا. مين اللي ورا كل اللي بيحصل في الاهلي؟ كابتن محمود الخطيب. دعم تاني للاهلي مش هدعم، لا اداره ولا لعيبه، من هنا لاخر الموسم، من هنا لغايه ما نشوف الاهلي 11 راجل بيلعبوا في الملعب، 8 على الدكه، لعيبه ناشئين. اداره همها الوحيد هو اعلاء شأن النادي الاهلي وجماهيره، اعلاء المسؤوليه، اعلاء الفكر الشخصي والانتماءات الشخصيه والتعيينات الشخصيه واللعيبه اللي انا عايز اجيبها واللعيبه اللي بالثمن اللي انا عايز اجيبه وكل القصص دي. انا لن ادعم النادي الاهلي مره تانية، اهلاوي غصب عن اي حد، بس لن ادعم لا اداره، وانا كده كده داعم للنادي الاهلي، بس بالنسبه لي انا بس خلاص كده داعم لشعار النادي الاهلي، للنادي الاهلي في حد ذاته، اكتر من كده لا. لكن دعم للعيبه دي ايا كان، لو كسبوا دوري ابطال افريقيا والدوري انا مش هدعم اللعيبه دي تاني. الاداره الفنيه مش هدعم اداره فنيه تاني. كابتن محمود الخطيب وكل الجهاز الاداري والعاملين في النادي الاهلي، لن ادعم احد في اداره النادي الاهلي مره تانيه. خلاص كده. ميشيل يانكون راح فين؟ فاكرين الفورمه التنينيه اللي كان عليها مصطفى شوبير؟ ميشيل يانكون مشي ليه؟ عشان ريبيرو تقريبا ما كانش عايزه ومشيته. وانت عارف ان في كوادر ما ينفعش تمشي، في كوادر ما ينفعش تمشي حتى لو المدرب ياخد بالجزمه. في كوادر يعني طبعا مش عايز اقول كده، يعني مش مستاهل نقول كده، مع احترامي يعني يستر او اي مدرب جه درب الاهلي، انا بعتذر طبعا ان انا قلت كده. المدرب كلامه ما يمشيش. في كوادر كان لا يحق الاستغناء عنها تماما، وفي ناس انت عارف كويس انها ما ينفعش تغادر النادي الاهلي، لان حبها الاساسي هو النادي الاهلي ومصلحه النادي الاهلي بدون اي، شوف بقى دي، بدون اي مصلحه شخصيه. مين؟ علي معلول، عمرو السوليه، سيد عبد الحفيظ كمدير للكوره، مش رايح تحطه في لجنه في الاشراف على الكوره وفي لجنه التعاقدات هو يفهم ايه ده؟ يفهم ايه هو في الحاجات دي؟ تقول لي ما هو عشان بقى ايه يتودج، ويبقى يتودج ده لما يبقى شغال تحت ايد واحد يعلمه الشغلانه، وسيد عبد الحفيظ ياخد فيها كورسات بقى ومش عارف ايه، بس في راس جامده جدا كبيره هي اللي ماسكه الموضوع ده. فسيد عبد الحفيظ كمان بقى 10 15 سنه كده ان شاء الله لما يبقى خد كورسات تدريبيه وخد كل حاجه، يبقى ده بقى ايه، ده شغلانته خلاص. مش هبقى جايبه يلا بينا زي لجنه التخطيط، انا لعبت كوره يلا بينا، انا لعبت كوره وصاحب الخطيب، اجي ابقى موجود في لجنه التخطيط. خليكم ماشيينها كده. انا بالنسبه لي خلاص مفيش دعم، وانا هقول حاجه وبعتذر عليها، بعتذر لشعار النادي الاهلي اللي انا في يوم هقول الحاجه دي. انا بطلب من كل جماهير النادي الاهلي توقف تروح مدرجات. النادي الاهلي يا جماعه مش هيتصلح غير كده، مش هيتصلح غير بالطريقه دي. كابتن صالح سليم لما حصل كده نزل اللعيبه ناشئين ونزل اللعيبه تلعب في الناشئين وطلع الناشئين يلعبوا اساسي.
استبعد اللعيبه كلها وخدنا دوري بيهم، عشان كانت لعيبه نفسها تعمل حاجه، نفسها لعيبه اهلاويه. الكلمه دي صعبه خلي بالك. هتقول لي طب مش عارف مين كان زملكاوي ولعب في الاهلي. هتلعب هتديني 100% من طاقتك زي امام عاشور كده. ما كانش غير امام عاشور، ما هو زملكاوي بس لما كان بيلعب كان بيأدي كل حاجه ويحتفل قدام الزمالك ويعمل وروح قتاليه ومش عارف ايه. فبالتالي ايه اللي بيحصل؟ على عيني وعلى راسي، طالما بتلعب وبتشتغل وبتجتهد وبتحترم مبادئ النادي الاهلي وشعاراته، خلاص مفيش مشكله. لكن انت غير محترم للنادي الاهلي، غير محترم لشعاراته، غير محترم لمبادئه. وهنا الكلام ليه؟ لاي حد هو تسبب النهارده ان النادي الاهلي يظهر بالشكل ده. شكرا يا كابتن محمود الخطيب. نقطه مش هحط تحت منه اي واحد. اللي وصلك انك تجيب مدرب درجه تانية زي ياستروب ده وتديله 300,000 دولار في الاسبوع ولا في الشهر، باين 300,000 دولار في الشهر. 300,000 دولار في الشهر، ده ياخد 300,000 دولار في الشهر، وترفض انك تروح كاس العالم للانديه بعماد النحاس ومحمد شوقي. لان عماد النحاس ده مدرب سيء جدا، مدرب او اي واحد بيطالب بوجوده فهو متخل يعني. لا بلاش الكلام ده. اي واحد بيطالب بوجود عماد النحاس كمدير فني للنادي الاهلي فهو لا يفقه شيء في كرة القدم، غير ان انت هتدي مرتب اقل بكتير وبالجنيه عن ان انت بتديه لمدرب زي ده. عماد النحاس هو ليس مدربا، هو مساعد مدرب كده، لكن ما يبقاش مدرب، ما يبقاش هو الهيد كوتش، ما يبقاش هو اللي بيدي التعليمات الفنيه. مين اللي يعمل كده؟ محمد شوقي. لما انت تروح تجيب لنا ريبيرو وتروح تجيب لنا دوت ياستروب، يبقى انت اصبحت اختياراتك للعيبه وللمدربين وللكوادر ومن اللي يمشي ومن اللي يقعد اصبحت سيئه جدا، واصبحت مضره للنادي الاهلي، واصبحت تجعلك وتجعل النادي الاهلي في مهب الريح. النهارده انت رغم ان انت لاعب ماتش زياده الا ان انت تحت الزمالك وبيراميدز في جدول ترتيب الدوري. وايه بقى اللي هيحصل الايام اللي جايه؟ الماتش بكره بتاع بيراميدز والزمالك، اتعادلوا احنا الاتنين اخوات وهيبقوا اعلى منك في جدول الدوري بنقطتين. واحد فيهم كسب يبقى شرخ خالص بقى. وهتقعد بقى تقول لي طب ما لسه في دور تاني وايه اقعد اضحك على نفسك، اقعد اضحك على نفسك كمان وكمان اضحك على نفسك. قعدتوا تهاجموا اسلام مهدي وتشتموا فيه وانت مش فاهم حاجه، وانت قال لكم انا ببص لقدام، انا ببص لقدام، انا ببص لقدام. النتيجه النهارده اهو وقعت اهو. ايه مكسب الواحد 0 دوت اخ. عامة ده اللي كان عندي وانتوا حرين. واتمنى من كل مشجعين نادي الاهلي يعني كل المشجعين مقاطعة الحضور الجماهيري لماتشات الاهلي. بعد اذنكم مقاطعة الحضور الجماهيري للنادي الاهلي. شجع وانت في بيتك، اتحرق دمك وانت في بيتك، اقعد اتفرج كده واتفرج على الاداء الرائع، الاداء الرائع الجميل، الاداء الرائع لعمو كمويش واللي هو استبعدوه بقى بعد ما جابوه ب 400,000 دولار. 400,000 دولار تمام. ومفروض عقد ده كمويش ده عقده يتفعل ب1.5 مليون دولار. ها تمام. اوعى هتقول لي بص الزمالك ما بص بيعمل، مالكش دعوه، ما تعملش زيهم، مالكش دعوه بالزمالك. الزمالك وقع بسبب انه بيعمل كده، انه باصص في ورقه غيره وهمل نفسه لغايه ما وصل لكده. النهارده اللعيبه ورا الفرقه وبقوا بيضغطوا على الاداره عشان تفك، والاداره بقت بتتلحلح وتتحرك، واللعيبه بقى دمها على الفرقه ومش عارف ايه والكلام، وهوبا هوبا هوبا هوبا، وعندهم الدنيا قلبان ويضغطوا على الاهلي من الناحيه الثانيه. سد ودنك، مالكش دعوه، ركز مع النادي بتاعك. هتدعم اكتر من كده النادي بتاعك هيروح في داهيه، وسيراميكا هتكسب والزمالك هيكسب
وبيراميدز هيكسب وانت هتخسر وهتنزل، وزد ممكن يروح كمان هو الكونفدراليه وانت تلعب خامس سادس. افتكر كلامي، افتكر كلامي، افتكر كلامي. انت عندك زد بيدبدب تحت منك، عندك سيراميكا بيدبدب تحت منك، عندك المصري بيدبدب تحت منك، وادي دجله بيدبدب تحت منك. أربعة بيدبدبوا تحت منك. هم دول عامة اللي هينضموا للثلاثة الأولانيين اللي هم أهلي زمالك بيراميدز، وهيبقوا اللي هم أحسن 7 اللي هيلعبوا على مين فيهم ياخد الدوري. وافتكر كلامي، الدوري السنة دي يا بيراميدز يا الزمالك. تخيل أنت لو الزمالك خدها بقى، تخيل أنت بقى لو بالمنظر ده وخدت بطولة، هل ما بصيص له؟ لا طبعا أعمل له كده، أعمل له كده. ليه؟ عشان أنا عندي ضمير، أنا عندي ضمير، فبتكلم وبقول كلمة الحق. اما انت مشكلتك ومتعصب لا عشان انت ادعم لعيبتي، تدعم فيهم ايه؟ تدعم فيهم ايه؟ دول بيتعشوا باتون ساليه دول واكل بالذهب والدنيا حلوه. انت اللي قاعد محروق دمك ابو 5-6000 جنيه مرتب في الشهر ده لو بتاخدهم. قطعوا ماتشات النادي الاهلي، انتهى. لو عايزين الاهلي ده يتصلح حاله، لان انت من بكره بقى تسمع تقول لك ايه، كابتن محمود الخطيب قرر يدي اللعيبه كلها على وشها ويخش يلطش كده بالاقلام ويعمل اي كلام، اي كلام، اي كلام. محدش فاضي للي بيحصل. لعبوا يا جماعه، جبتوا دوري، جبتوش احنا معانا منه كتير. دي بقت الصيغه اللي ماشيه دلوقتي، والمسكنات اللي بيحاول الاعلام او اي حد غير محب للاهلي بيقولها لك. دوري عندي منه كتير، دوري ابطال عندي منه كتير، وانت بتبلع الكلام ده وتقول ايوه هو ده الاهلاوي، هو ده اللي الحميه عنده عاليه، هو ده ده لا حميه عنده عاليه ولا نيله. اهلاوي اللي بجد هيعرف ان الكلام ده كلام عبثي. الاهلي ما الاهلاويه ما عندهمش حاجه اسمها الاهلي عندي منه كتير، مفيش الكلام ده. الاهلي لما بيخسر ماتش عنده كانه خسر بطوله. ده اللي احنا اتربينا عليه مع الاهلي. ده اللي انا قلته، واتمنى من كابتن محمود الخطيب يشوف حل للي بيحصل ده، ويرجع كل حد بيحب الاهلي لمكانه. كل واحد بيفهم حاجة يرجعها. ويا كابتن محمود بعد اذنك تشرف بنفسك على كل حاجة لغاية ما تتعدل، تتعاقد مع افضل حاجة وافضل حاجات موجودة في الدنيا عشان النادي ده يرجع تاني يهد الدنيا. يعني لما اسمه يتقال يهد الدنيا. السلام عليكم يا كابتن محمود.